بسم الله الرحمن الرحيم. طلبة المرحلة الثانية في قسم تقنيات المختبرات الطبية كلية المعارف الجامعة، وسعدتم صباحا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ معكم اليوم في سلسلة محاضرات علم الأنسجة Histology للفصل الدراسي الثاني. أتمنى لكم التوفيق والنجاح وأنتم تواكبون مسيرة العلم والتعلم عبر منصات التعليم الإلكتروني. نبدأ على بركة الله. تكلمنا في الفصل الدراسي الأول عن الأنسجة، وصنفنا الأنسجة إلى 4 أنواع رئيسية. النوع الأول هو الإبيثيليال تشو، الأنسجة الطلائية أو الظهارية. النوع الثاني هو الكونكتيف تشو، الأنسجة الضامة. تعرفنا على تصنيف الأنسجة الضامة أو الرابطة، وأخذنا النوع الأول والثاني من هذه الأنسجة. اليوم راح نتطرق إلى النوع الثالث من الأنسجة الرابطة، الكونكتيف تشو. النوع الثالث هو Specialized Connective Tissue، الأنسجة الرابطة المتخصصة. أول نوع من هذه الأنواع هو Reticular Tissue، النسيج الشبكي. Reticular Tissue is a type of connective tissue، هو أحد أنواع الأنسجة الضامة، which characterized by abundance fibers of type 3 collagen، والذي يتصف بوفرة ألياف من نوع ألياف الكولاجين النوع الثالث. This collagen is also known as reticulin and is produced by special fibroblasts called reticular cell. هذه ألياف الكولاجين أيضا تعرف باسم الريتيكولين، والتي تنتج بواسطة خلايا ليفية متخصصة تسمى reticular cells، خلايا الشبكية. Macrophages and dendritic cells dispersed within these reticular tissues to remove debris. macrophage الخلايا البلعومية الكبيرة، والخلايا dendritic cells اللي هي أحد أنواع أو الخلايا المشتقة من المونوسايتس، تظهر أو تتواجد في هذا النسيج اللي هو reticular tissue لغرض إزالة حطام النسيج أو الأنسجة التالفة. Reticular tissue found in bone marrow, liver, pancreas, adrenal glands, all lymphoid organs except the thymus. الريتيكولار تشو النسيج الشبكي يوجد في نخاع العظم، وفي الكبد، وفي البنكرياس، وفي الغدة الكظرية، وجميع الأعضاء اللمفاوية عدا الغدة الزعترية. ننتقل إلى النوع الثاني من الأنسجة الرابطة المتخصصة Specialized Connective Tissue. النوع الثاني هو الأديبوز تشو، النسيج الدهني. Connective tissue in which fat storing cells or adipocytes predominate is called adipose tissue. النسيج الرابط الذي يحتوي على خلايا خازنة للدهن أو خلايا دهنية بوفرة يسمى النسيج الدهني. These large cells are found within loose or dense irregular connective tissue. هذه الخلايا الكبيرة اللي هي الأديبوسايتس، الخلايا الدهنية، توجد في النسيج الضام الرخو أو النسيج الضام الكثيف الغير منتظم. Adipose tissue normally represents 15 to 20% of the body weight in men, somewhat more in women. النسيج الدهني يشكل حوالي 15 إلى 20% من وزن الجسم الجاف في الرجال، وأعلى بقليل في النساء. Adipose tissue serve as storage depots for triglyceride. النسيج الدهني يعمل كمستودع لخزن الدهون الثلاثية. Why triglyceride lipids are selection as the favorite form of nutrient storage.
لماذا يتم اختيار الدهون الثلاثية كشكل مفضل لخزن المواد الغذائية أو المواد المغذية؟ السبب الأول: 1. insoluble in water، غير ذائبة في الماء. 2. the calories density of triglycerides 9.3 kilocalories is twice that of proteins or carbohydrates. الكثافة الحرارية للدهون الثلاثية هي 9.3 كيلو كالوريز، يعني كيلو سعرة لكل غرام، وهذا ضعف ما موجود في البروتينات والكربوهيدرات اللي هي السكريات. There are two major types of adipose tissue. هناك نوعين رئيسيين من الأنسجة الدهنية. 1. white adipose tissue، النسيج الدهني الأبيض. 2. brown adipose tissue، النسيج الدهني البني. white adipose tissue، النسيج الدهني الأبيض. White adipocytes is very large and contains a single huge droplet of triglyceride filling almost the entire cell. الخلية الدهنية البيضاء هي خلية كبيرة جدا تحتوي على قطرة دهنية كبيرة من الدهون الثلاثية تملأ معظم الخلية تقريبا. Because the single large droplets of triglycerides, white adipocytes are also called anelocular. بسبب القطرة الدهنية الكبيرة المفردة من الدهون الثلاثية، الخلية الدهنية أو الخلايا الدهنية البيضاء تسمى أيضا anelocular، الخلية وحيدة العين. Most cytoplasmic organelles in white adipocytes are near the peripheral nucleus. معظم العضيات السيتوبلازمية في الخلايا الدهنية البيضاء تكون بالقرب من النواة المحيطية. النواة تكون محيطية الموقع وبالقرب من عندها العضيات السيتوبلازمية مثل الميتوكوندريا والجهاز كولجي والشبكة الإندوبلازمية. Fibroblasts and macrophages comprise about half the total cell number in white adipose tissue. الخلايا الليفية والخلايا البلعومية الكبيرة تشكل حوالي نصف عدد الخلايا الكلي الموجود في النسيج الدهني الأبيض. The distribution of white adipose tissue changes through childhood and adult life. توزيع النسيج الدهني الأبيض يتغير خلال مرحلة الطفولة ومرحلة البلوغ. White adipose tissue is partly regulated by sex hormones, which controlling adipose deposition in the breast and thighs. النسيج الدهني الأبيض يتم تنظيمه بشكل جزئي بواسطة الهرمونات الجنسية، والتي تتحكم بترسيب الدهون في الصدر والفخذين. White adipocytes can store triglyceride derived from 3 sources. الخلايا الدهنية البيضاء تستطيع خزن الدهون الثلاثية المشتقة من 3 مصادر. 1. كيلومايكرونز، الدقائق الكيلوسية. الدقائق الكيلوسية هي الدهون الممتصة أو الدهون الموجودة في الغذاء والتي يتم امتصاصها بواسطة الأمعاء الدقيقة ونقلها عبر المجرى الدموي باتجاه الكبد. 2. Very low density lipoproteins VLDLs، اللي هي البروتينات الدهنية واطئة الكثافة جدا، وهذه البروتينات هي لها تركيب يشبه إلى حد كبير الدقائق الكيلوسية، لكن هذه البروتينات الدهنية يتم تصنيعها بواسطة الكبد. Free fatty acids and glycerol، الأحماض الدهنية الحرة والجليسرول، هذان العنصران يشكلان التركيب الأساسي للدهون الثلاثية. Histogenesis of white adipose tissue، المنشأ النسيجي للنسيج الدهني الأبيض، يعني مين راح ينشأ هذا النسيج؟
Adipocytes develop from mesenchymal stem cells. الخلايا الدهنية تنشأ أو تتطور من الخلايا الجذعية الميزنكيمية. Adipose development first produced pre-adipocytes. التطور الدهني ينتج في البداية الخلايا البادئة للخلايا الدهنية اللي هي ال pre-adipocytes and then produces white adipocytes develop together with a smaller population of cells termed page adipocytes. ومن ثم تنتج الخلايا الدهنية البيضاء والتي تتطور سوية مع مجموعة صغيرة من الخلايا تسمى الخلايا البيج adipocytes. البيج adipocytes adaptation to cold temperature. هذا النوع من الخلايا يتكيف مع درجات الحرارة الباردة and change ويتغير forming many more small lipid droplets ويكون العديد من القطرات الدهنية الصغيرة and begin to release heat ويبدأ بإطلاق الحرارة. يعني وظيفة هذه الخلايا هي تدفئة الجسم في البيئات الباردة. في هذا المخطط التوضيحي يوضح المنشأ النسيجي لكل من النسيج الدهني الأبيض والبيج والنسيج الدهني البني اللي هو البراون adipose. Adipose tissue accumulation or obesity. تراكم النسيج الدهني أو ما يسمى بالسمنة. Adipose tissue accumulation or obesity occur when nutrient ingestion overtake energy expenditure. تراكم النسيج الدهني أو ما يسمى بالسمنة يحدث عندما يكون كمية المغذيات المبتلعة والممتصة أعلى من الطاقة التي يتم صرفها من قبل الجسم. Adult obesity involves increasing the size of adipocytes. سمنة البالغين تتضمن زيادة في حجم الخلايا الدهنية وهذا ما يسمى بالهايبرتروفي. Childhood obesity in contrast على العكس often involves increases in both adipocyte size and their number. غالبا ما تتضمن زيادة في كل من حجم وعدد الخلايا الدهنية وهذا ما يسمى بالهايبربليشيا. Weight loss after dietary changes is due to reduction in adipocyte volume but not their number. فقدان الوزن أو نقصان الوزن بسبب النظام الغذائي أو تغير النظام الغذائي يرجع إلى نقصان في حجم الخلايا الدهنية ولكن لا يحدث نقصان في عدد الخلايا. نأتي الآن إلى النوع الثاني من الأنسجة الدهنية اللي هو البراون adipose tissue النسيج الدهني البني. Brown adipose tissue constitute 2 to 5% of the newborn body weight, located mainly in the back, neck, and shoulders, but it is greatly reduced during childhood and adolescence. النسيج الدهني البني يشكل حوالي 2 إلى 5% من وزن الجسم الجاف للطفل حديث الولادة، أو يوجد بشكل رئيسي في الظهر والرقبة والأكتاف. لكن هذه النسبة تتقلص كثيرا خلال مرحلة الطفولة وخلال مرحلة المراهقة. In adults, it is found around the kidneys and adrenal glands. في البالغين يوجد حول الكليتين وحول الغدة الكظرية. The brown color is due to both the very abundant mitochondria and the large number of blood capillaries in this tissue. اللون البني يرجع إلى كل من وفرة الميتوكوندريا وكذلك العدد الكبير من الشعيرات الدموية الصغيرة في هذا النسيج. Brown adipocytes contain many small lipid droplets and are therefore called multilocular.
الخلايا الدهنية البنية تحتوي على قطرات دهنية صغيرة متعددة، وبالتالي هي تسمى أو يطلق عليها multilocular، الخلايا متعددة العين. The small lipid droplets, abundant mitochondria, and blood capillaries all help these tissues to function of heat production and warming the blood. القطرات الدهنية الصغيرة وكذلك وفرة الميتوكوندريا والشعيرات الدموية، كل هذه تساعد النسيج لأداء وظيفتها في إنتاج الحرارة وتدفئة الدم. Cells of brown adipocytes are smaller than white adipocytes, and their nucleus are more centrally located. الخلايا الدهنية البنية تكون أصغر حجما من الخلايا الدهنية البيضاء، ونواتها تكون مركزية الموقع. يوضح هذا المخطط أو الرسم الفرق بين الخلايا الدهنية البنية والخلايا الدهنية البيج والخلايا الدهنية البيضاء. نلاحظ وفرة الميتوكوندريا في كل من الخلايا الدهنية البيج والبراون، وندرتها في الخلايا الدهنية البيضاء، وكذلك كمية الدهون ومكان النواة. إلى هنا تنتهي محاضرة هذا اليوم لعلم الأنسجة. أتمنى أن أكون قد وفقت في إلقاء المحاضرة، وأتمنى لكم التوفيق والسداد والنجاح، وأنتم تتعلمون عن بعد عبر منصات التعليم الإلكتروني. وفقكم الله لكل خير. أخوكم المدرس المساعد عبد الله حامد الخاطر.